بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار. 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 ما كان لهم الخيرة سبحان الله. سبحان الله وتعالى عما يشركون. ما كان لهم الخيرة سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله وتعالى عما يشركون. ما كان لهم الخيرة سبحان الله. سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وهو الله لا إله إلا هو. وهو الله لا إله إلا هو. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. صدق الله.